تبارك الله. شوفوا اخوتي تبارك الله الشجيرات ديال الزيتون. اليوم بغيت نحيد الزيتون وقلت اخوتي المشاهدين ساريكم معايا تشوفوا الشجيرات دياولي، خير ديال سيدي ربي. راه هي بنتي فين كتجمع الزيتون، كتحيد وكتجمع تبارك الله والصلاة على النبي. انتي شوف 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 حبات ديال الزيتون تبارك الله. اليوم كاينه الزيت، هاد العام كاينه الزيت. انا قلت لكم اليوم كاين هاد العام تبارك الله الزيتون وكاين الزيت، الخير ديال سيدي ربي. والشتيوه طاحت، اللهم لك الحمد. الله اخوتي لا تبارك الله والصلاة على النبي، الخير ديال سيدي ربي. حمدنا الله وشكرنا على هاد النعمة اللي عطانا ديال الزيتون والزيت. ها انت شوف اخوتي تبارك الله الشجيورات ديالي، بنتي كتحيد الزيتون كتجمعي لي الزيتون. جمعتي هادوك؟ وفين هي ديك العصيه باش كنتي كتحيدي؟ هي هذه الشجيره، الشجيره اللي حيدتي منها. ها راه فيها هذه تبارك الله. تبارك الله خير سيدي ربي. جمعي جمعي بنتي جمعي، راه كيتساس. ها انت اخوتي شوفوا تبارك الله خير ديال سيدي ربي. تركت معكم اليوم الشجيرات دياولي، شجيرات ديال فاطمة البدوية. كاينين تبارك الله حتى شجيرات ديال النخل، انا غنوريهم لكم. شوفوا هانت شجيرات ديال النخل، شفتوا شجيرات ديال النخل تبارك الله، خير ديال سيدي ربي. شفتوا اخوتي المشاهدين، الله اخوتي لا العروبية نعمه من عند الله. احسن بلاصة كتريح الروح والنفس، النفسية ديالك كترتاح فيها هي العروبية. والله الحمد لله سيدي ربي، طاحت الشتيوه والارض روات والشجيرات فرحانين. بنتي كتحيد الزيتون، كتحيدي يا بنتي الزيتون. الشجيرات تبارك الله، والدة العام تبارك الله والصلاة على النبي. هذا هو اللي حيدتي يا بنيتي. شوفوا تبارك الله الزيتون كيفاش دايرة اخوتي، شوفوا تبارك الله.